أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله لا إله إلا هو القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الحي القيوم. استغفر الله العظيم الله الحي القيوم. استغفر الله العظيم لا اله الا هو القيوم اتوب اليه. استغفر الله العظيم لا اله الا هو القيوم اتوب اليه. استغفر الله لا اله الا هو القيوم اتوب